السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك الإيمان حين تخالط بشاشة القلوب وسألتك هل يغدر فذكرت أن لا، وكذلك الرسل لا تغدر وسألتك بما يأمركم فذكرت أنه يأمركم أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وينهاكم عن عبادة الأوثان ويأمركم بالصلاة والصدق والعفاف فإن كان ما تقول حقا فسيبلغ موضع قدمي هاتين. وقد كنت أعلم أنه خارج ولم أكن أظن أنه منكم، فلو أني أعلم أني أخلف إليه لتدشمت لقاءه ولو كنت عنده لغسلت عن قدمي.